اللهم إني أشهدك أني لن أسامح من ظلمني ومن آذاني ومن استغلني ومن استغفلني ومن غدر بي ومن خانني ومن كذب علي في غيابي ومن قال عني ما ليس فيني. اللهم أنت حسبي في من ظلمني، وأنت حسبي في من ذلني، وأنت حسبي في من قهرني. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل. اللهم يا من لا ترد دعوة من دعاك بصدق الإيمان، أنت تعرف ما في القلوب وتعلم سر الإنسان، فبحق عدلك الذي لا يضام، وبحق اسمك الذي تزاح به الأحزان. اللهم يا من بيده كل شيء ومقاليد الأمور، أنت حسبي ووكيلي ونصيري في ظلمة الدهور، فانصرني على من بغى علي واجعل كيده هباء في الرياح يدور، يا رحيما بعبادك الشكور. اللهم إني أحاول فأوصلني، وإني أخاف فأمني، وإني أتعثر فأقمني. اللهم إني أشكو إليك ضعف قوتي وقلة حيلتي. اللهم افتح لي ما تسكر ويسر لي ما تعسر. اللهم ارزقني من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب. اللهم ارزقني رزقا لم أتوقعه. اللهم ارزقني خيرا لم أفكر به. اللهم حقق لي أمنيات ظننت أنها مستحيلة. اللهم إنك تعلم ما يفرحني وتعلم ما يشغل تفكيري وما يضيق به صدري. يا رب وكلتك أموري كلها دقها وجلها، فأصلح لي شأني كله. اللهم لا تجعل حاجزا بين دعائي واستجابتك، واجبرني جبرا يليق بعظمتك. اللهم باعد بيني وبين يوم يحدث فيه ما لا أستطيع تحمله، وباعد بيني وبين قدر يصعب علي تقبله. رب اجعلني في عنايتك فلا يضرني بشر ولا يبكيني قدر. اللهم لا تجعلني ممن يستهزئ بعبادك ثم يبتلى. اللهم إني أعوذ بك من شر لساني ومن شر نظري ومن شر نفسي. اللهم يا رازق السائلين، يا راحم المساكين، يا ذا القوة المتين، يا خير الناصرين، يا ولي المؤمنين، يا غياث المستغيثين،
إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم ما أخشاه أن يكون صعبا فهونه، وما أخشاه أن يكون عسيرا فيسره، وما أخشاه أن يكون شرا اجعل لي فيه خير. يا إلهي اسمك شفائي وذكرك دوائي وقربك رجائي وحبك مؤنسي ورحمتك طبيبي ومعيني. اللهم افتح لنا فتحا مبينا واهدنا صراطا مستقيما وانصرنا نصرا عزيزا وأتم علينا نعمتك وأنزل في قلوبنا سكينتك وانشر رحمتك. اللهم أنت الرجاء ومنك العطاء وإليك الدعاء. أسألك يا جواد يا غني يا كريم أن تحفظني مع أناس أحبهم فيك. اللهم في الجنة أسكنني وأسكنهم، وعن النار أبعدني وأبعدهم، ومن رزقك الحلال رزقني ورزقهم، ومن العافية زدني وزدهم، وبمغفرتك اغفر لي واغفر لهم، وبرحمتك ارحمني وارحمهم يا سميع الدعاء. اللهم لا تدع لي أمرا إلا ويسرته، ولا حلما إلا وحققته، ولا أمنية إلا وأسعدتني بالعيش في جمال واقعها، ولا دعاء إلا وأثلجت قلبي بقبوله. يا رب إني لا أملك من أمر الدنيا شيء، فإني وكلتك أمري كله دقه وجله، أوله وآخره، علانيته وسره.